مرحبا، كيفكم؟ اليوم رح نتعلم كيف نعمل بديل لل Fix Plus من MAC، وبهالطريقة بنكون وفرنا فلوس واستخدمنا منتجات طبيعية موجودة عنا بالبيت. ورح نحتاج علبة سبراي فاضية، ماء ورد، ومي، ويفضل تكون باردة. وأخيرا إحنا بحاجة لجليسرين، بتلاقوه موجود بأغلب الصيدليات. وهلأ بعلبة السبراي الفاضية رح نحط فيها تقريبا الربع ماء ورد. أنا خففت الكمية شوي لأني مش كتير بحب ريحة ماء الورد. لأنه العلبة اللي معي أقل من 50 مل رح أحط بس 3 نقط جليسرين. الجليسرين من المواد الطبيعية اللي بترطب البشرة، وإذا استخدمتوا هذا السبراي قبل الميك اب ممكن يكون كبديل لل primer. وهلأ رح نضيف المي عليهم ونخلطهم كتير منيح. وهيك بنكون عملنا بديل لل MAC Fix Plus بمكونات موجودة عنا بالبيت، وبنكون وفرنا فلوس كمان. هذا السبراي ممكن تستخدموه قبل وبعد الميك اب. وبهيك بنكون خلصنا هذا الفيديو. يا رب يكون عجبكم واستفدتوا. إذا عجبكم هذا الفيديو ما تنسوا تعملوا لي like و comments وتحكوا لي شو حابين تشوفوا بال videos اللي جاي، وما تنسوا تعملوا لي subscribe. بشوفكم بالفيديو الجاي. Bye bye.